به. ها. اليوم عندي لعبة، افوز لو اخسر؟ تفوز. واذا خسرت ابسطك. ليث، اليوم عندي لعبة بالنجف، اذا فزت لك 2000 دينار، واذا خسرت اخذ منك 2000. مدرسة عمو بابا. يلا يا مهدي، روح جيبها. يلا غايث، ارجع مكانك. عافية حارث. وين وين وين؟ اي منه معودك. عافية. وين تريد يا معود؟ وين؟ الدنيا كلها قاعدة بس انت وكح. امشي العب وياهم يلا.